السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شخباركم؟ يعني صار لي اسبوعين افتر على الجامعات كلها اقدم فايلي، يقول والله انت ما يصير لين دور ثالث. اذا دور ثالث يعني شنو؟ عمتي سمينه؟ بيا بهاق؟ خالة احول؟ ما يقبلون بيه؟ طالع بيه جنيجن؟ يعني اخلص من محمدا عالي يطلع له هذا الشهرستاني، مدري الشهر الثالث مدري الرابع، بجاه لاوي وشمعون وميمي فركبته وميمي سابوه وكلي ماما وزليخة وسجن زويرة، كون يرسل عليك ذبانة تطب بإذنك وما تنام إلا هي تصقع فقع. اي والله ويه المدوحس ويه معنجر مصجع ونمشي وراه احنا. ايش جابك؟ وينك وين انت وزير التعليم العالي؟ شو مسوي لك؟ دقنا قلت والله يعني نجحنا وخذوا من عندنا فلوس وما يطببونا كلية، كان من لعد دوامنا. وافتر بالفايل مالتي تقول عيوز تدور على تقاعدها، وافتر واركض وما حد يقبلني. ليش؟ شو مسوي لكم؟ ليش هاي الطلاب حرمتوها؟ النوب صديقي يقول ليش ما تجي وياي اهلي على هندسة بناء؟ شنو هندسة؟ ولك شنو يعني مثلا هدير تخبط خبطة لو سناشي الطاسة وتجينا انشر بتول فد ثلاثية بلا زحمة، خلنا نكمل السالفة. بجاه محمد وآل محمد كون يهكرون صفحتك بروح جامبل، كون يهكرون صفحتك بدل ما يسمونك الشهر الثاني يسمونك الشمر الثاني. يا والله تقولوا.